غتسمعوا الاخوان من افضل الفيديوهات اللي غتسمع على القرى المغربية، الاصل ديالهم منين. فيديو غادي يسافر بك عبر الزمن. تفرجوا الاخوان. ولاد زيان، بنو زيان. اييه. اللي هما اصلهم من الجزائر. سبحان الله، وانت هادشي تبارك الله راك رائع في هادشي. وكاين هذوك، وكاين ولاد بوزيري صبليون. سبحان الله. جدهم هو بنو زيري. ما شاء الله. بني مسكين، رومان، طاليانيين. اسماء كاينه متداوله ما كنعرفوش الاصل ديالها. لا، بنو جدهم هو بنو زيري. سبحان الله، ما شاء الله. وبني مسكين من ساردينيا. ياك. ساردينيا، علاش كيقولوا الحولي السردي؟ تماما. من ساردينيا، هما طاليان، رومان هما الاصل. ما شاء الله، ما شاء الله، سبحان ولاد الله. سي بن داود اللي ادارسه اللي شرفات. ما شاء الله. جيراننا. ما شاء الله. ياك. وديالكم انتم راه جاوا فلسطين. دكالة. دكالة كلهم الا ثلاثة القبائل هما اللي دكالة جاوا قبل 2800 عام. سبحان الله. من اورشليم لما قتل داوود وجالوت كانوا كيعبدوا النار. اييه. وعلاش المغاربة كيقولوا ناري ناري ناري؟ تماما. راه جابوا دكالة قبل 2800 عام. سبحان الله. وجاو معاهم اليهود. اليهود كانوا كيعبدوا، ولقاو المغاربة كيعبدوا الاصنام. هذا الرب ديال الشتاء، هذا الرب ديال كذا، كل حاجة عندها الرب ديالها. نعم. اليهود قالوا للمغاربة اللي كاينين هنا راه كاين الله الفوق، قولوا ليه يضغط على هذاك الرب اللي عندكم يعطيكم اللي بغيتو. من تما بقاو المغاربة كيقولوا الله يجعل سيدي ربي يعفو علينا، ولاو جوج. ولاو جوج، إيه. الله غادي يقول سيدي ربي اللي تحت يعفو علينا. سبحان الله. كيقول هذا الفقيه في الجامع، كيقول الله يجعل تماما. الله غادي يقول سيدي ربي اللي تحت. نعم، الفقيه ديال الصلوات الخمس كنسمعهم. كيقول الله يجعل سيدي ربي. ما شاء الله. الله غادي يقول سيدي ربي. هذا تماما. لا، هذيك الساعة دخلوا جاو، ما كانش هذا الاسم عندهم. دخلوا جاو فوق تيزنيت، عيط عبد الله. وبقاو تما حتى العصر الحروب الموحدية مع البرتغال، الموحدون اللي كانوا شابكوا مع البرتغال في الشواطئ بين الجديدة واسفي. مشاو البرتغال جابوهم، داروهم دروع بشرية على البحر، وكانوا جوج جوج كيمشيو ويجيو كيسرحوا البقر. ما البرتغال ملي شافوهم عاقوا بهم كيوصلوا الخبر، وما تلقاو عليهم اسم دوز كالاس. دوز كالاس كلمة برتغالية معناها جوج دروعات، جوج السراح. تما جات الدكالة. سبحان الله. ولكن ماشي كلشي، كاين ثلاثة القبائل ماشي دكالة. كاينين جماعة بني هلال، لا هادو من اليمن. سبحان الله. ولا أربعة ولاد عمران يهود سلموا. سبحان الله. وولاد فارس من العراق، ولاد فارس ديال دكالة من العراق. ما شاء الله. وما تبقى كلشي جاو من فلسطين لما الملك ديالهم هو جالوت، لما قتل داوود وجالوت. سبحان الله. راه هذاك التعريف ديال ابي شعيب الدكالي راه كيشور فيه الاسماء ديال القبائل ديال. وهذا هو الاصل. وعاد وراه جدهم مولاي عبد الله بن مغار، ومغار. مغار بشلحه هو الشيخ. اي راه قال لك اصله من شلوح. لا، راه جاو من سوس، هما جاو من تيزنيت. تماما. سبحان خلاص، هما الله. امازيغ، هذا هو الاصل. ما شاء وفيهم الله. بعض القبائل البرتغالية، فيهم بعض القبائل كتلقاهم الطاره ديال الميريكان. تماما. بحال ولد زروال دابا راه ميريكاني كيبان لي. ما شاء الله. اي راه هو من بني هلال. لا، شكي واخا هكاك، هما ميريكان اصلا ماشي عرب. الشكل ديالهم ديال وراه اسمه. انا مني كيبرك حدايا في القهوة سيدي عبد الواحد كنبقى نشوف فيه. لا، لا، هما راه ماشي، هما لا، هما اصلا غير، هما عجم ماشي عرب. وعندنا واحد الناحية، ناحية جديدة، العينين ديالهم خضرين. هذوك برتغال. سبحان الله. لا، هذوك غير من الجدر ديال البرتغال، مأصلين من البرتغال، حيت البرتغال ملي دوزوا بزاف خلاو التركة ديالهم. اللي سلموا ولاد حريز برتغاليين اصليين فيه. سبحان الله. جدهم هو عبد الله البرتغالي اللي مشى لفرنسا هرب. ما شاء ملي الله. كانت ملي ناضت الحروب الوطاسيه هرب هو مشى لفرنسا. ولا انت الا رجعتي لديك الغنى ديال العلوه. كيقول لي انتم ولاد حريز، جدكم شريف عزيز خبارو في باريس. شتي منين واخدين هذا الكلام هما؟ وعلاش ما قالوش خبارو في مكة؟ تماما، واخدينهم من الاصل. راه يرجع لهذا الزجر هو اللي كيعطيك. سمعوا.